انا محمود. بص الشغل ده شغل طبي. انا ال 21 ابراهيم ناجي الثالث 3 بول. دي المراتب اللي انت كنت بتفكها بتضربها على المكنه دلوقتي؟ بفكها بضربها على المكنه. طب ادخل حضرتك المرتبه دي المرتبه دي ده شغل طبي، ده فيها غلس كتير وهي كده زي الفل كده. وبعدين مش اهم حاجه الغلس، اهم حاجه التسويه بتاعت المرتبه. يعني مش اهم حاجه برضه الغلس، اهم حاجه التسويه بتاعت المرتبه. مخده فين؟ طيب ماشي ادخل ولا تفتح؟ ماشي. ادي كده عم محمود شغال بايده اهو بيغرز. بس معمول اديله المندولين يا ربنا يخليك يا ستي. صباع المندولين اديله. ايه رايك كده؟ تسلم احنا كده شغالين عند العميل والعميل عمال يتكلم والعيال عامله زيطه، فكده كده احنا عايزين اللي يشوفنا يتفرج علينا على هدوء. اهو وادي العميل اهو داخل خارج، مش هيفتح احنا بنصور عشان الناس تفهم احنا بنعمل ايه. ربنا الله ينور عليك. اهو تسلم ايديك في الشغل. بص كده اهو ادي المرتبه اهو. الصلاة على حضرة النبي اهي. خد يا سوسو بعد اذنك. سوسو كده اهو. يا بنت امسك. الله ينور عليك يا معلم. ربنا يخليك. ايه كده استهاني؟ ايه؟ مش سامع. الله ينور يا عم. ايوه كده